Bon، السلام عليكم خاوتنا، كيما راكم تشوفوا اليوم راهو معنا هذا ال produit خاوتي، هذا l'hachoir صدقني غير vraiment طيارة خاوتي. La capacité تاعو خاوتي بلا ما ننساو 300 watts. Bol خاوتي كيما راكم تشوفوا ال capacité تاعو 2 لتر، يعني كبير، تنجم تخدم به وانت à l'aise ولا تخدمي به وانت à l'aise. كيما راك تشوف خويا produit neuf، حاجة جديده. واش نقول لك، انا راه عندي واحد في الدار راني ن utiliser خاوتي، ما شاء الله، يعني vraiment ما شاء الله. دوك نديرو له test وتشوفوه test اللي حنا vrai رانا رايحين نسكتو ما نهضروش. كيما راكم تشوفوا خاوتي المونتاج تاعو ساهل. اسمع اسمع برك، اسمع الرنه تاعو هذا ما كان. كلمة ما نزيدهاش خاوتي، دير la commande تاعك تلحقك حتى باب الدار. السلام عليكم.